قناة ايجو سمارت ستودنت كالعادة، يعني في موضوع جديد وحصري يعني في قناتنا. هذا الموضوع يعني مختص بالإيميغراسيون نتاع تاع كيباك اون كندا. دونك كما راكم تشوفوا في الرسالة الإلكترونية جاتني من خلال 51 مينيت، يعني عندها واحد الساعة ملي جاتني، زوج دقائق بتوقيت الجزائر. كيباك اون تيت، دونك لي بلاتفورم الكترونيك اللي توجور نخدم معاهم. دونك قال لك بعثوا لنا رساله تقول لك باللي فيان étudier en France en français en Québec en كندا، يعني تعال للدراسه بالفرنسيه في كيباك في كندا. قال لك بالإضافة إلى 50 برنامج للدراسة الجديد المهنية والتقنية، يعني راح زادوا أمور، يعني زادوا اختصاصات وما إلى ذلك. وثاني en plus de ça قال لك suivi en config générationnel en technologie en français et en Québec Canada. Avec des forts des couchers des emplois يعني pour intéresser، يعني الحابين الناس اللي تخدم وتدخل تقرا ديريكتومون. دونك لي بلي نيسيسار، يعني تخدم تقرا وتخدم ديريكتومون، يعني حاجه مانيفيك، يعني تخدم وتقرا في نفس الوقت. فاهم؟ المهم دونك تاريخ المهمه، يعني التاريخ اللي متامين اليه باش يبداو هادو لي ريكريتمون باش هما يقروك وهما يخدموك عندهم. دونك تبدا في 4 اكتوبر 2021، يعني ما بقاش بزاف. l'individuel avec des établissements d'enseignement par le vidéoconférence، يعني راح يديروا معك انترفيو par valider اذا فاليداو ton projet d'étude pour les candidats préqualifiés يعني كاليفي يعني مؤهل، بري كاليفي يعني قبل التأهيل، يعني قبل ما يقبلوك راح يديروا معك انترفيو سلمو، يعني فقط هذوك اللي يعني راح يديروا لهم، يعني كامل الناس راح يديروا لهم انترفيو، ومن بعد اللي يقبلوهم سلمو هذوك اللي يقعدوا معاهم. في اللي يقعدوا هذوك الناس اللي سيليكسيونوهم في تبدا يعني ليديكاسيون تاعهم، والله la deuxième partie تبدا في ال 24 اكتوبر حتى ل 5 نوفمبر 2021. ديبي دو لا فورماسيون راح تكون في ابارتير دو اوت 2022، يعني الاوت الجاي، يعني الاوت تاع العام الجاي ان شاء الله تبداو تقراو عندهم في نفس الوقت تخدموا عندهم. دونك هذا واش حبيت نقول لكم، يعني حاجه مانيفيك، يعني تخدم وتقرا مانيفيك، وهما يجيبوك هما يديروا لك كلش، يعني ما تحق والو. المجالات الدراسه كاين الاداره والتجاره، كاين التغذيه، كاين الفنون، كاين التصميم، كاين الاتصالات الكوميونيكاسيون، التكنولوجي، التعليم، الخدمات الاجتماعيه، البيئه، الايكونومي، الجيني يعني تاع لا بيولوجي، كاين لا ميكانيك، كاين كلش، يعني كاع سائقي الاعمال، المناجم، ما على باليش انا، تقنيات المعلومات، لا تيليكومونيكاسيون، التكنولوجي، لا ترونسبور والايروبور، يعني فور، يعني روعه. كيفاش راح تسجل؟ اولا راح تروح لزياره الموقع، راح نخليكم في الديسكريبشن، ومن بعد تروح تكليكي الى sur le formation qui intéressé pour l'exclusion plus détaillée de sur formation d'études, établissement, enseignement et de studio à l'enseignement. donc تكليكي عليها، ومن بعد دير compléter ton profil، راح تعمر لي البروفيل تاعك في كيباك اون تيت كالعاده، يعني جماعه اللي لقاو اوفر دومبلوا عن طريقي وراحوا يخدموا في كندا. دونك الناس يعرفوا هاد البلاتفورم اللي مولف نخدم بها، على بالي هي معقده بصح الناس اللي حابه تانسكري في هاد البلاتفورم ترسل لي ونانسكري لها، مش مشكل، يعني ماهيش مشكل، باش نكونوا صراحه مع المتابعين تاعنا، ونكونوا يعني كاين الكونفيونس افيك لي فولو تاعنا ومتابعين تاعنا.
ثاني تقدر تجيب مثلا باش اذا قبلوك في هذا البرنامج تقدر تجيب العائله تاعك سي دوطخ فامي دي زونفون اي امورها كيما هاك، يعني تقدر تجيب العائله تاعك. دونك سي ميور. دونك الشركه بيان سور الكيباك انترناسيونال، يعني هادو لي فريمون يعني خبر يعني اوفيسيالمون في ليكيب تاع كيباك انترناسيونال وكيباك اون تات، يعني هذه باينه يعني تابعه الحكومه الكنديه. دونك حاجه اوفيسيال. دونك كي تدخلوا الكيباك اون تيت، دونك راح نخليكم ان شاء الله ديسكريبشن للويب سايت، تلقاو توت لي انفورماسيون هنايا. دونك حنايا راح نفتحوه هنايا شغل، راح نفتحوا السيت حنايا هذا في جوجل باش من باش تفهموا مليح شكاين واش ما كاش. دونك تفتحوا في جوجل كروم باش ترادويري، يعني اذا حاجه ما فهمتهاش راح تفهمها اون بلو ديتايي. كذلك يعني الناس اللي حابه تنسكري في كيباك اون تيت ما تنساوش يعني تتواصلوا معايا عبر الواتساب، واذا ما فهمتوش اي حاجه في الفيديو تاعي تواصلوا معايا في الواتساب ولا في الايميل انبوكسين. عندي انستغرام مي راح ان شاء الله يعني نبوبلي معكم الانستغرام تاعي سي محمد حمر العين. دونك سي مون نو اي برينو، وراح تلقاني اكزاكتومون يعني ديريكتومون. دونك ديريكتومون كما كنا نفهم فيك. دونك ديرو اون عربيه ومن بعد تفهم شكاين. دونك كيباك ريكروتمون دي زيتيديون ا لانترناسيونال، يعني ماشي كاع مشكله، راح تفوتوا ديريكتومون بالعربيه. دونك كيباك تستقطب الطلاب الدوليين، شارك في ايام توظيف الطلاب الدوليين على المستوى المهني والتقني، قم بالتسجيل قبل 4 اكتوبر 2021، يعني قبل 4 اكتوبر 2021 لازم تكون مانسكري. تعال وادرس في مدينة كيباك والمناطق المحيطة بها، يعني مقابلة عبر الانترنت من 25 اكتوبر الى 5 نوفمبر 2021. نفذ مشروعك الدراسي في كيباك كندا. اينما كنت في العالم شارك في ايام توظيف الطلاب عبر الانترنت لاجراء دراسات فنية او مهنية في مدينة كيباك والمقاطعات المحيطة بها. ودير لك هنا فيديو راح يفهمك عاوشا كاين اون بلي ديتايي كومون الي فار هاد لانسكريبسيون جورني اون ريكروتمون دي زيتيديون انترناسيونال كما راكم تشوفوا. دونك يفهمك هذا ديسكوفري تاع كيباك اون تيت، دونك اوفيسيال باغ كيباك انترناسيونال ديفلوبمنت ان ايكونوميك. دونك هنايا المشاركة اسهل، يعني لازم تكون في هذا الحدث مجال تمام المرشحين، ومع ذلك إذا تم قبولك من قبل مؤسسة تعليمية فستعين عليك دفع الرسوم الدراسية المرتبطة ببرنامج الدراسة الخاصة بك، يعني راح تخلص الفري تاع الانسكريبسيون تاع القبول تاع الدراسة. من 7 سبتمبر 2021 استشير برنامج الدراسة المقدم لنا، يعني راح تستشيروك، واطلب مقابلات. تفتح كونت في كيباك اون تيت ودير تكري ان كونت وتعمر لي زانفورماسيون تاعك. من 7 سبتمبر الى 4 اكتوبر تكون يعني لازم تكون مكمل هذاك تكمل البروفيل تاعك، وهما من 4 اكتوبر حتى ل 7 اكتوبر يكونوا يعني اقراوا البروفيل تاعك. من 14 الى 19 اكتوبر اذا تم قبول طلب من قبل مؤسسه واحده على الاقل فستتلقى بريدا الكترونيا من فريقنا يدعوك للتاكيد اختيارك للجدول الزمني مقابلتك عن طريق مؤتمر بالفيديو مع ممثل عن هذه المؤسسه. من 25 اكتوبر الى 5 نوفمبر 2021 اخر مقابله فرديه مع المؤسسه، وستتيح لك هذه المقابله التحقق من مشروعك الدراسي مع ممثل المؤسسه. داير لك ان شغل يعني ملاحظة، لا تشكل هذه المقابلة عرضا رسميا للقبول. الهدف هو السماح لك بطرح جميع أسئلتك على الممثل المؤسسة الذي سيبلغك بالإجراءات طلب القبول أثناء التبادل.
يعني راح يخبرك يقول لك اسكو انت مقبول ولا مش مقبول، هذا ما كان. ومن بعد كي تقول له انت انسكري لي والله حاب نسكري، والله يفهمك يقول لك فات انسكري وبعث لنا ذيك لي فري، كي تخلص هذيك لي فري صاي يبعث لك هو لي دوكيمون وتتفاهم معاه. دونك هذه مقابله مع ديريكتومون مؤسس، يعني المؤسسه اللي راح تتقبلك تميتينا وراح تخلص لك توت لي من بعد تعطي لك هي اللي فري والله البورس اللي تحوس عليها، والله تقدر ثاني تتواصل معي نوري لك فيه تدي بورس غراتويتمون. من بعد ما يقبلوك هذه المؤسسه ولهذا الانترفيو تتواصل معي في الواتساب وراح نوري لك واحد العفسه شابه تدي غراتويتمون كلش، فهمت؟ مام تدي لا ريزيدونس، تدي بزاف امور يعني مانيفيك كيما الجماعه اللي راهم تميتينا. دونك الانسان اللي فريمون انتريسي يبارطاجي هذو لي فيديو تاوعي والقناه تاعي مع توت لي زامي، والله لا راح يستفاد، راح يستفاد ماكسيموم. وسمحونا اذا كما غلطنا في كاش حاجه، السماح، والانسان هذا هو خير الخطائين وخير الخطائين توابون. الانسان ديما يخطا ويلا ما على باليش انا حاجه ما نفهمكم ما فهمها لكمش مليحه، والله سمحوا لي باسكو فريمون توجور لي بيوزي يعني بزاف راني توجور خدام منا. دونك سمحونا بزاف. كذلك البيرو تاعي راه في شراكه، راني نخدم مع اجونس دو فواياج شباح ترافل، اللي حاب يجي يستفسر والله يحب كلكو ديزانفورماسيون والله ما على باليش، والله يقول لك بلي هذا السيد راه هذا عنده غير شان تاع يوتيوب. لا انا ما عنديش شان غير تاع يوتيوب، عندي بيرو، عندي دي بيزنس، وعندي بزاف امور. دونك يليق الانسان يفهم مليح اش راني نقول. في اطار الاوروبي المرجعي للغات يعني يقبلوا البي2 ما يعادلها يعني في اللغه الانجليزيه او اللغه الفرنسيه. هذا ما كان اليوم. دونك تكري على انسكريبسيون، ومن بعد كي تكري انسكريبسيون تخرج لك لا بلاتفورم كما راكم تشوفوا مون كونت، وتبدا تدخل في البروغرام ديتود اون كندا كما راكم تشوفوا. دونك توت لي بروغرام اللي هنايا لانستيتيو كاع راهم هنايا، دي او بي، سي او سي. دي او بي هي ديبلوم ديتود بروفيسيونيل، دي او سي هو ديبلوم ديتود كوليجيال، باش تفهموا لا شاهي دي او سي واش هو الدي او بي. دونك هذا هو لي سبيسياليتي كاع، لي سبيسياليتي تكنولوجي تكنيك دانفيرميير كاع كيما راكم تحبوا. وان شاء الله تكون يعني افدتكم ان شاء الله. اذا الناس اللي حابه تنسكري تواصل معايا، وراح ديريكتومون تخير مثلا سبيسياليتي هذه تكليكي عليها وتفهم شا كاين شا ما كانش، الديوري تاع البروغرام، شا نيفو دو فورماسيون، سي سومير تاع بروغرام شا فيه شا ما فيش. ومن بعد دير ديريكتومون تشوف لو دغوا دو سكولاريتي واش من راني طالبين واش من الاخر. كذلك يعني تشوف ليكزيجينج يعني واش من لاج اللي يحوسوا عليه، واش من نيفو تاع فرونسي يحوسوا عليه، واش من شحال ديري تاع ليديكاسيون. وتفهم ثاني لا ديبلوم لومبلوا وين تخدم، وشحال وين راك حتى حاب تخدم، وين هما راح يدبروا لك خدمه وما على باليش. دونك هذه هي توت لي زانفورماسيون. ومن بعد دير دوموند اونتروتيان اللي راح دير معاهم مقابله مباشره باش تخدم وتقرا. دونك كما هي كما راكم تشوفوا. دونك انتروتيان راح يكون في 5 اكتوبر، بوستولي افون لو 5 اكتوبر، وشاك سبيسياليتي ديري لها بوستولي افون، يعني قادر تلقاها 1 اكتوبر 4 اكتوبر 3 اكتوبر. دونك كل يعني مؤسسه ولا انستيتيو دير البلاتفورم تاعو. هنا راهم داير لك من 25 اكتوبر حتى 5 نوفمبر يديروا يبروغرامو لا دات هذيك ولا لو بريباراسيون تاع لي بابي تاعك، يدرسوا الملف تاعك، ومن بعد يديروا اون فيديو كونفيرونس يديروا معك انترفيو. دونك هذه هي شا حبيت نشارك معكم. ودير دوموند اونتروتيان وراح تكليكي ديريكتومون دوموند اونتروتيان وتعمر دي زانفورماسيون، نو لو برينون لاكتي الايميل تاعك لازم دير يحتوي على الاسم واللقب، راح يدير لو نون دو فامي، البرينون اي لو نون، ومن بعد دير @gmail.com يعني gmail.com لازم تخدم كيما هاك. نو يعني راح دير لو برينون ودار لي نون تاعك ودير الاخر، ما دير لا شيفر لا والو، لازم تكون الايميل تاعك يحتوي على الاسم واللقب تاعك باش تكونوا فاهمين مليح.
هذا فيما يخص الايميل. ومن بعد دير مود باس، كونفيرمي المود باس، تكري جاكسبتي اي جاكسبتي لي دروا، ومن بعد دير سيمتر باش تكري ان كونت. هذا فيما يخص يعني شرح اليوم. ان شاء الله نكون افدتكم في هذا الشرح ان شاء الله، وان شاء الله يعني ما نكونش طولت عليكم ان شاء الله، باسكو فريمون يستحق المشاهدة، يستحق ان تفهموا فيه. وان شاء الله بالتوفيق للجميع، وميرسي بوكو. واي استفسار ما تنسوش يعني تواصلوا معايا في الواتساب ولا الايميل. كذلك يعني ما تنسوش اللايك لهذا الفيديو، وبارطاجي مع لي زامي تاعك، ما تخليش هذا الفيديو يقعد عندك. وان شاء الله نكون افدتكم يعني. وان شاء الله راني نخدم ماكسيموم الوقت اللي نلقاه ان شاء الله نبارطاجيكم دي فيديو. ادعوا لربي ان شاء الله لا سومين بروشين ان شاء الله تكون لا سوتونس ديالي تاع الماستر ديجري وتاع الماستر ان يونيفرسيتي اوف برلين. ميرسي بوكو وتشاو، وليلة ليلة ماشي ليلة سعيدة ان شاء الله يكون يوم مبارك، جمعة مباركة للجميع، و بون جورني.